السلام عليكم متابعي قناة جعفر ابو سندس. هذا الفيديو حبيت انزل اليوم للي يحب يسوي حساب امريكي على حساب الاعتيادي. طبعا اول شي تسوي تكون انت مجهز ومنزل برنامج الهولا. ثاني شي تدخل على الضبط على مدير التطبيقات ومن ثم على السوق بلاي تنطي مثلا بيانات. ونروح ندخل على برنامج الهولا. طبعا يطلع لك بهذا الشكل السوق بلاي او هذا برنامج الهولا للي ما يعرفه. طبعا ندخل على برنامج الهولا، راح نروح مباشرة على السوق بلاي من داخل برنامج الهولا. نتأكد من خيار انه يكون امريكي، يعني خيار من الولايات المتحدة الامريكية، ومن ثم نضغط على فتح. طبعا بهذه الطريقة راح يفتح موقع تكون حساب امريكي. اما بعد التالي واللي راح نسويه ونخلي ارقام، راح يكون عندك حساب امريكي دائما. نضغط على موافق. مثل ما تشوفون يعني فتح بشكل حساب امريكي وليس عربي. طبعا هذه الطريقة هسه مؤقت، يعني بهذا الشكل مؤقت. ادخل على الحساب اللي انا اريد اسويه. طبعا هذا Exclusive by DJ Hamza. يعني مو حساب امريكي، هذا شيء مؤقت. طبعا نطلع داخل المعلومات حتى يكون عندك حساب دائمي. وهاي برنامج يعني مثل كلاش اللي دائما يحب انه يحدثها او كان ينزل غير برامج حتى يحدثونها. يعني اغلب البرامج يعني ما موجودة على الحساب العربي، يعني خاصة البرامج اللي تكون مفضلة او زينة او الكل يستخدمها مثل مثلا كلاش ما موجودة على السوق العربي. يعني اذا واحد يحدثها او شيء يحتاج على البرنامج حتى يكون يحدث. المهم ندخل على Exclusive by DJ Hamza. ندخل عليها، راح يطلب علينا طبعا هذا الرمز تأمين هالشيء. المهم طبعا تاخذ هذا الرمز نفسه او اي واحد عنده واحد، او انت تريد يعني تعبي رصيد او شيء على البطاقة يعني او الحساب مالتك اللي تريد تدخل عليه. انا اكو الاغلبية يستخدمون الكلام طبعا وغير اللعبات. المهم ندخل نفس هذا الرمز اللي انا راح ادخله. المهم 3 3 7 C، انا اتذكر شنو بس يعني. المهم تابعوا، راح اخلي لكم اياه يعني بالشرح مال الفيديو، اللي يحب المعلومات هاي كلها يلقاها موجودة عنه ولا يتذكر الفيديو. هذا اللي يحب يعني يتأكد من الصور مثلا أو رمز أو رقم حرف. Exclusive by DJ Hamza. هذا زيت، ومتأكد من هذا يعني قبل أن تدخلون راح يطلع لكم خطأ، حتى لو ما دخل يعني فمو أول مرة، من أول مرة يصير أكو مثل مرة مرتين. نضغط على تأكيد، راح يطلب لك البيانات أو الرمز البريدي والرقم الأمريكي. هذا رقم الرمز البريدي هو 11722، وهذا رقم طبعا غير هذا الرقم الامريكي اللي انت تسوي عليه، اي رقم امريكي اللي يريد تاخذ هذا ما في اشكال، او واحد عنده رقم امريكي يعني حافظه او بغير مقطع موجود نفس الشيء، يعني ما في اي فرق. دخل الرقم موجود. 5. مثل هاي. يعني هاي الصورة مو غير شيء. هسه طبعا هو هذا الشيء بعد حتى اذا طلع لك يعني غلط، هسه يجي على الطريقة، بس بعد هو تعمل الحساب صار امريكي، حتى اذا قال لك هنا غلط. Exclusive by DJ Hamza. صار امريكي وموقف عليه. نحاول بها مرة أخرى. المهم ختمنا، هسه الحساب بعد صار امريكي 100%. ركز هاي. امريكي، يعني انا طلبوا مني على مود تحديث الفلاش، الاغلبية ما يقدر الا ينزلها ويحددها زي ما تشوف. هذا هو اهم شيء يكون عندك كرسي بيت، ما تنسى تسوي لها بيانات وتبدي هذه الطريقة. شكرا لكم على المتابعة، ولا تنسونا بال like والاشتراك وترك تعليق. إلى.